يلا خيه، بس كون نلحق على ام عدنان، لان شنو راح تموت، يعني بس كون نلحق عليها. لا، يقول لك عمرها طويل ما. وين دريتي بها عمرها طويل انت؟ الله يساعدك خاله. هلا بالحجيه، تفضلي. خاله، اريدك تاخذنا للمستشفى، لام عدنان راح تودع. ابا، وين تودع؟ كانت وجه جثه. خاله، رحمه على والديك، وصلنا المستشفى، ثواب لهلك بسرعه، لا تموت المرة ونظل. خاله، اخذتشن بس النفر 2000. يعني ايش دعوه ب2000 طقت؟ يلا هسه دعوه، بس سوينا لنا مشكلة ويا الزلمه. يلا توكل لنا. يا وين رحنا؟ منين خاله؟ مين خاله؟ مين صعد؟ ثول الثولك. ابو شو؟ لا، موش خشم علي. وصعدي بس نحمس نحمس، ما تطلع بعد خالتك هوي. بيجي تصيحين خشمك كأنه طسه. انتظر نفر لازم يجي، يلا اطلع. خاله، لا توكل. 2000 هاي ما اطلع. هسه ما بيها مجال رحمه. ما بيها، ما بيها، ما هسه بيها. منين انتظر نجيب خليجي. النفر هذا؟ مستشفى مستشفى، ما الا يجي، ما اطلع. مستشفى كون تروح ولا ترد. يا ابويا، شفيتك انا حضينه. حششين، مو خشمك طاقة سال. بعد خالتك سوها الله واخذنا مثل امهاتك. ماكو ماكو، الا يجي النفر. الله لا يرزقك ان شاء الله. يما يما. اي هذا.